السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وتكونوا ناشطين. المهم اليوم جينا ان شاء الله نشوفوا كيفاش الانسان يقلب Nike Air Force 1، السبرديله اللي باقا خدامه وباقا شاده بلاصتها واخا داز عليها الوقت بزاف. للمعلومه، السبرديله ديال Nike Air Force 1 خرجت في 1982 وكان سميتو اول سبرديله ديال ال basket اللي فيها واحد ال système ديال amortissement ديال تحت، يبقى يتبومبا، زعما تيحافظ على الرجل فاش يديروا ينقزوا داكشي، ما تترجمش رجلهم بزاف. المهم كانت غادا مزيان، و 1984، يعني عامين بعد ما خرجت، كانوا غادي يحبسوا ال production ديالها، ولكن لاحظوا بان على اقبال بزاف هما يديروا خلاوها تيديروا لها production وزادوا فيها، داروا فيها des versions limitées، وتما عاد باش تمجهدات بزاف باش بقاو تيديروا هذا، وخرجات وبحال الان باقا خدامه مزيان، كلشي تيلبسها. وهذا وهنايا خصوصا في المانيا تيلبسوها بزاف، ما تيلبسوش بحال l'araignée وداكشي. المهم حنا نجيو ان شاء الله كيفاش غادي نقلبوها. الكرتونه ما تتقولش سميتو، على حسب، كاينين كما قلت لكم special edition وهذا تيكون عندهم الوان اخرين. كاينين ال normal اللي تتشوفوه هو تيكون الاحمر ولا الكحل، ولكن كاين بعض المرات تلقى ال gris، تلقى هذا الشيء على حسب. بحال خديتي شي تبرديله ولقيتي اللون ديالها ماشي احمر ولا شي حاجه، دخل الانترنت وقلب وشوف هو واش فعلا الكرتونه ديالها بداك اللون ولا لا. هذه هي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية غادي نشوفوا هاد كي تحل ديما هذه كما تنقولها الكاغط تتحس به عنده qualité، فهمتي؟ ما تيكونش خفيف بزاف ولا حتى دير ليه بحال ما تيتكمش. الكاغط تيكون عنده سبحان الله qualité باينه. نشوفوا هذه، ها هي ديال سميتو شهر 3 2024 من جداد. كيفاش تقلبها؟ ديما تنقول les détails هما كلشي. تجي تقلب خصوصا في هذه عنده سميتو هنايا، ديما تشوف القدام ديالها هنايا، هذا الخط هذا الخيط هذا خاصو يجي، لان هنايا اغلبية التعربيزات تكون في هاد بحال نصف دائرة هنايا فين تيبان تتفرش ال fake مزيان. هما مع واحد جوج، هاد جوج الخطوط اللي كاينين هنا، جوج خيوطه. هذه ما فيهاش هذيك اللعيبة ديال مكتوبة AF 1، ما مكتوباش فيها، ولكن ماشي بالضروره، كل version كل بوحدها، ماشي يعني بان هذه fake. اغلبية تيكون عندهم هذيك خاصك تشوفها بانها حديده واقفة على راسها. كاين شي وحدين فيهم ديال البلاستيك، ولكن تتشوفها مطبوعة مزيان ومقاده. هذه ما فيهاش، ولكن قلت لك تشوف هنايا هذا الخيط هذا تيكون رقيق وتيكون parallèle مع هذا، parallèle مع هذا، نفس المسافة اللي كاينه ما بين هذا وهذا هي اللي كاينه من هذا، وجاي نيشان واقف. هذا الاول جاي نيشان وهذا الثاني جاي مع التقطيعه ديال الجنب. هنايا اغلبية تلقى هذا من هنايا فيه شي شياطه، جاي شوية عوج، م décalé شوية هنايا، حتى هو هذا تيجي ما مقادش مزيان. بالنسبة للتقابي ديما تنقولوا شوفوا التقابي كيفاش متقوبين، انا نقربوا مزيان وكلهم بحال بحال، كلهم متقوبين. هذا الخط هذا الوسطاني هذا تيجي في الوسط ديال السبرديله. الاخرين بعض المرات الا شتي ما تيلقاش، ما تيكونش جاي الوسط. باش نشوف واحد سبدو هذا فاش دير عليه شي مسطرة ولا شي حاجة تيجي الوسط ديال السبرديله. يعني اغلبية كاين فيهم بزاف لاحظتهم تتكون عوج، تيكون غادي يدير بحال هكا مايل شوية اليمين ولا اليسار، فتتورك عليها في هذا الوسط هنايا تترجع ديك الساعه، ما كاينش ديك اللعبة تتبقى على سميتو، تتورك عليها تترجع، تورك عليها ترجع. واخا تورك بزاف، انا نورك بزاف نبقى مورك، ها هي رجعت ديك الساعة. هنايا بالنسبة للسميله الا شفتوا هاد الخط هذا هنايا ميل هنايا، ما جايش نيشان. هانتوما الا درت نيشان بحال هكا جاي ميل هنايا، من هنا وحتى من هنا. شتي كيفاش هنايا داخل لداخل، ها هو ميل. بالنسبة عاوتاني فين تتورق القضية بزاف هو في هاد الخيوط الدخلانيين، ما تيركزوش عليهم بزاف. هادو تيجيو حتى هما parallèle مع التقطيعه على طول سميتو هنايا موج. كاين بعض des fakes ما دايرينش هادو مموجين بحال ما كديرهم نيشان. حدا معايا هنايا في الموجه من الفوق ومن التحت. هاد الخياطة تيجي parallèle مع الدواره هذه ديال السبر ديالها لتحت. هاد الكحله هادي، هاد اللعيبة بلاتي نعبروها كاع. normalement تتكون فيها zéro، هادي تتكون فيها تقريبا واحد نص سنتيم. هادي هاي هادي هادي على حسب سميتو. هادي فيها 0.3. باش نشوفو شنو داير بالانش، داكشي علاش بلاتي نديرو هكا ونرجعو مليمتر. 0 مليمتر. تقريبا 5 مليمتر الا نتمنى تكون تشوفوها. وتجي على طول السبرديله كاملة، دايرة بالسبرديله كاملة بحال ما هكا، دايرة بالسبرديله كاملة من هنايا نص سنتيم، من هنايا غادا طالعه من هنايا جاي اغلى وهابطه حتى لهنايا. هذوك ال fake تيجي من هنايا عريض، تيجي من هنا تيرقاق، من هنايا ما تيبقاش يبان كاع. وشوفوا هنايا هاد الدورة هذه فين كاين، شو هنا كاين مقنته ما جاياش دايرة بحال ما هكا. لاحظوا كيفاش دايرة، جاية هنايا مقنته من هنايا. قد اغلبية ديال السبرديلات تاع اديداس في هاد اللعبة هادي. لاحظوا هنايا ديما في هاد اللور ديالها بان الخياطة ديال نايك راه قلنا كيفاش بنادم خصو يقلبها بانها تكون مطروزه مزيان. هاد الوسط هذا، هاد ال I ديال R تجي في النص، تجي في النص ديال السبرديله، تتقسم السبرديله نيشان ما غادية لا اليمين لا اليسار. هانتوما تشوفوا كما قلنا الانسان يشوف الخياطة مزيان. هنايا بالنسبة للور ديالها هاد النجوم هادو كما كاينين في الجوردن 1 حتى هما تيكونوا واضحين مزيان. شوفوهم كي دايرين واضحين، وكاينين حتى اللور هنايا. بالنسبة للفراشه ديالها هي لاصقه، نحاولوا نحيدوها قاصحة لانها تتكون لاصقه بحال الاغلبية ديال السبرديلات. ها هي. وفاش تشوف هنايا تلقى واحد خطوطه هذوك ديال اللصقه، ها هما جايين من هنايا وغاديين طالعين، ولكن واصلين غير حتى لهنايا ما مكملينش حتى الفوق. وانت راه فيها اللصقه اللي درت بحال ما هكا تبقى يدي لاصقه. هنا بالنسبة للخياطه تتكون مخيطه مزيان، شوف كيفاش مخيطه. وهنايا في القنت هذا الخياط اللي تيكون شايط راه تيكون في السبرديلات كاملين، هذا ما تتعنيش بان ما مفينياش ولا شي حاجة، هما تيخليوه بحال ما الا لاحظتوا هما تيخليوه هكا. السبرديله مخيطه مزيان، تيشوف بنادم حتى هنايا لانها تكون مخيطه مزيان. بالنسبة لهذه ديما قلب هذه اللسان هذا، شوف هادشي الكتبة هذه اللي كاينه هنا واش واضحة مزيان، خاصها تكون واضحة مزيان. made Indonesia الاغلبية تيكونوا في اندونيسيا. وهادشي اللي غادي نقدر نقول على السبرديله. السبرديله واعرة، تلبسها الكبير والصغير اللي لبسها تجي معاه. هادو من les légendes ديال السبرديلات في الحقيقة نايك اير فورس 1. نمشيو دابا لواحد السبرديله اللي فيها حتى هي ال fake بزاف وتيبان من الطيارة. تنسقوا الفراش ورجعوا للبلاصه، تيبان من الفيديوهات تيبان. غنوريكم هاد واحد اللقطة ولا تلاحظوها. واحد الحاجة الناس دوك اللي تيبيعوا هذا راه تيخلطوا السلعة، راه تتكون عندهم شي حاجة ديال ال original تيخلطوا مع شي حاجة ديال ال fake، وهما عينهم ميزانهم مع الثمن، فهمتي؟ الا شافوا بنادم عاق يقدر كاع يقول ليه هادي راه fake، الا كان شي واحد قابز وعاق به. الا ما كاينش بقى تيدوز عليه سميتو ودوزها بالثمن ديال الاخرين. المهم راه تتكون عندهم السلعة مخلطه بزاف. هنا شحال من حاجة. نشوفوا ستان سميث. هاد ستان سميث هذا اول القصة ديالها، هو اول سبرديله ديال الجلد ديال التنس، كانوا تيلعبوا بالثوب التنس شحال هذه. هذه هي اول سبرديله اللي خرجت ديال التنس في 1963. كانت سميتها اديداس Hybrid، ما كانت سميتها ستان سميث. ستان سميث ما تسمات حتى 1971، اللاعب ديال التنس ستان سميث، ومن بعد في 1978 ولات سميتها اديداس ستان سميث. دابا سميتهم اديداس ستان سميث، حنا تنقول لها ستان سميث. المهم راه كنت وريت كيفاش تقلب، ولكن قلت واحد الحاجة اللي بغيت نقول لكم، هو هنايا هاد الخياطة كاينه في السامبا، كاينه في سميتو في الكمبيوتر، كاينه في هنايا، كاينه في غازيل. بالنسبة للسامبا دايرة بحال ستان سميث، ما فيهاش هذيك اللي دايرة بحال ماك. تجي هنايا خاصها تقنت، تيجي هذا بعدا parallèle مع هاد الدورة هذه ديال السبرديله، هنا تجي parallèle، وهنايا تتكون نقطة. داكشي علاش تنقول لكم بعض المرات من الفيديو تنشوف تنقول هذا راه شوف اش يدير، تيحلف على ال fake. عرفتي هذه جاية دايرة بحال ماكا، ما دايراش هي، ما دايراش، جاية مقنته هنايا. الكومبوس حتى هي كلها جاية بحال ماكا مقنته، ستان سميث كلها جاية مقنته بحال ماكا، من غير السامبا وغازيل فيها جوج، فيها اللي جاية مقنته بحال ماكا، وهما هذوك الكلاسيك اللي عندهم السميله دايرة بحال هكا. كاين غازيل وسميتو عندهم سميله هكا، كاين عندهم شي وحده اللي transparente شوية دايرة بحال ال gomme transparente، هذيك اللي فيها gomme transparente هذيك دايرة، هذيك مفاهمين كاينه دايرة، ولكن العادية ديالها كلهم مقنتين بحال هكا. بالنسبة لاديداس كل ستان سميث كلها مقنته بحال هكا، بالنسبة للكومبوس كلها مقنته بحال هكا. المهم باش ما تزرفوش كما قلت لكم. هنايا شوف هنايا هذيك السبرديله اللي كيف مقنته، شوف اش تشدها من هنايا، شوف هنا كيفاش طالعه من اللور، دايرة هنايا ما جايش دايرة هكا دايرة، شوفوا كيفاش دايرة، شوفوا الخياطة. المهم كنا هضرنا عليها، وهذا بغيت نقول لكم غير سميتو ديما هنايا. شوف هاد القناة، هاد القناة تيكون بزاف باينة مع بزاف، ما تيكونش هاد les parallèles ات هادو ديال ما تيكونوش parallèle هاد الخياطة هادو، ما تكونش خياطة مقاده وجاية مع التقطيعه ديال الجنب. شوف انايا كي داير، منين ما خديتيها من الجنب، من هنايا ولا من هنايا. المهم عقلوا على هاد اللعيبة اللي قلت لكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو هذا. حتى الفيديو سميتو ان شاء الله، الاخ سميتو راه بين بانه راه كيعرف السبرديله تبارك الله، شد واحد الاخ ديال لاس فيغاس، شد واحد سميتو وبينها واحد نايك اير ماكس 90، وبين لكم قال لكم اللور كيفاش تقلبوا هذا، والخياطه ديال الجناب اللي غادا مع سميتو مع اللوغو ديال نايك وهذا. وبالنسبة للاثمنه الاخ هيا راه باقا عندي الورقة هنايا، انت هذه تشرات 2024، تشرات ب 65 اورو. الحقيقة الاثمنه في المانيا ارخص من فرنسا بزاف، تيبان لي من ارخص الدول اللي كاينين، وكاينين تيديروا فيهم بزاف ديال تيهبطوا بزاف. شريت منهم حقا بزاف رخاص، يعني بالنسبة لالمانيا مهبطه في الثمن، هذا هو اللي لاحظت. واللي تيبان لي حتى بالنسبة لان تيجيو من اندونيسيا تيدوزوا على سميتو ال marché الكبير هو ديال الالمان تيحطوا هذا باش تكمل واقيلا، هذا اللي تنظن انايا، لان الاثمنه تقريبا بحال الامريكان، وبعض المرات تيطيحوا اقل. تنقدروا. شكرا بزاف على الفيديوهات ديالك هذا، و كمل ان شاء الله راه غتوصل. هذا اللي راه 3 سنين دابا وحنا معاه، ولكن ما الدراري ما تينتبهوش، غادي يخسروا بزاف ديال الفلوس الا بقاو ما تيعرفوش سميتو ال original مع ال fake، راه داير بزاف والناس ما تتخافش. يلا السلام عليكم، تهلاو المرة الجاية ان شاء الله.